الله تعالى وبارك فيك. اذا دابا ان شاء الله بحول الله هاد لا فيديو غادي نشرحوا واحد الدرس مهم جدا كيكون في الامتحان الجهوي، اللي هو درس الكونجونكسيون دو او بيان لا كورديناسيون. مزيان، كونجونكسيون دو كورديناسيون ولا لا كورديناسيون. بداية هذا بطبيعة الحال السنة الثالثة إعدادي ديال الدورة الثانية بطبيعة الحال. هذا غادي يكون وكيكون بزاف الأغلبية كيكون واحد فيهم يعني واش السوبوردوني او بيان هاد لا كورديناسيون واحد فيهم راه كيكون. اذا بالنسبه للكورديناسيون راه بسيط، واحد الدرس اللي هو بسيط جدا وما فيه شي صعوبه باش تفهمو ولا فيه شي حاجه، لا بالعكس. هذا واحد الدرس اللي هو كيبان لنا انه سهل، غادي تراجعو في وقت محدد بسيط، في وقت الزمن صغير جدا، يعني باش انك تستوعب هذا الدرس. اذا هذا بطبيعة الحال معكم قناة الدراري دروس وتمارين، محمد تيميس معكم. محمد تيميس دابا اللي غنشرح دابا هذا الدرس. اذا لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. الا بغيتو نديرو دروس بحال هكا ديروه لينا في التعليق باش اننا نعرفوا باش نستخدموا هذا الكمبيوتر باش نديروا الدروس على هذا الشكل. اذا بالنسبه للكورديناسيون بالعربيه هو التنسيق وبيان الربط، يعني الربط بين الافكار. مزيان. اذا لي برينسيبال كونجونكسيون دو كورديناسيون سون، يعني الكونجونكسيون، يعني الكونجونكسيون الادوات الرئيسيه، يعني الادوات الرئيسيه ديال الربط هي هذه. l'option de coordination sont يعني هما هادو هنا برينسيبال ان خاصنا ان هنا شي مشكل نتوما ديالها. اذا بالنسبه للكونجونكسيون والكورديناسيون انكم كتعرفوا هادو كيتحفظوا خصكم تحفظوهم باش الا لقيتوهم مثلا في النص ديال التكست دو باز اللي كيعطيك النص الانطلاقي اللي كيعطيو لكم هما لكم تحفظوهم. هما مي او اي دونك او مي كار. هادو يعني ان هادو دابا هادو اللي كتشوفوا قدامكم مي او اي دونك او ني كا، هادو هما الدرس ديال الكورديناسيون. هادو ادوات ديال ادوات الربط. مي او باش نربطوا مثلا بين الافكار، بين الكلمات الى اخره. اذا غادي نشوفوا احنا باللغه العربيه هما. اذا مي بالعربيه هي لكن، او هي بالعربيه هي او مي او. اذا ثم اي هي و، ثم دونك اذا هي اذا، ثم وبيان لذلك اذا وبيان لذلك. او فرنسا هي بالعربيه هي اذ. ثم ني يعني ني يعني ولا ثم كار هي لان. اذا دابا غادي نجيو نشوفوا هذا. اذا هذا هما ادوات الربط. هادو خصو تحفظوا باش اللي قال لكم انت في النص تخرجوا الكونجونكسيون دو كورديناسيون، تخرجوا هادو الا كاينين في النص. وبيان الا قال لكم دير انت جمله من نشئ جمله فيها لا كورديناسيون، يعني اش غادي دير انت؟ خصك دير داكشي اللي خصك دير، يعني يكونوا هاد دير في هذيك الجمله ديالك اللي غادي دير انت، دير فيه واحد من هادو. يعني
اوكي مزيان. اذا لا كونجونكسيون دو كورديناسيون، هنا لا كونجونكسيون دو كورديناسيون يعني هاد الادوات هادو اللي كنسميوهم لي كونجونكسيون دو كورديناسيون غوليديمون او دي جروب ديمون، يعني يربط بين الكلمات، يربط بين الكلمات او يربط بين مجموعه من الكلمات، يعني مثلا الكلمه بالكلمه والجمله بالجمله. اذا هذا الشيء غادي نشوفوه بعد قليل في واحد الديالوج. اذا ديما بلوس دو ميم ناتور، يعني في اغلبيه الاحيان يعني تكون لديهم نفس الطبيعه، توجور دو ميم فونكسيون، ولهم نفس الوظيفه، يعني عندهم نفس الوظيفه ما كتغيرش. هاد الوظيفه ديال هادو غادي نشوفوا شنو هي الوظيفه ديالهم، علاش هادو لاش كنصيفو، يعني لاش كنصيف مثلا مي او اي دونك اور ني كار. اذا هذا فهمت. دابا غادي نشوفوا هذا الديالوج. عندنا الديالوج هو هذا. اذا مثلا هذه قالت بلاي جي في tes amis jouer sur le terrain et Brahim dans mon oncle. مزيان. هنا قلت لها ولدي شفت الاصدقاء ديالك كيلعبوا في التيران، وابراهيم ديال العم ديالها ابراهيم. مزيان. ثم يعني باش انكم تعرفوا هذا تعرفوا، اذا درت لكم هذا اللون اللي هو هذا يعني الجواب ديالو هو نفس اللون. اوكي هذا اللون ديالو هو نفس اللون. اش قال لي؟ جو فولي سورتير بور جوي افيك مي زامي، يعني قال لي ودي بغيت انني نمشي نخرج نلعب مع الاصدقاء ديالي. مي كوا مي زامي ولكن ما مير ا ريفوزي، ولكن الام ديالي رفضت، يعني رفضت ليا انني نلعب، عفوا رفضت ليا باش انني نخرج. مزيان. اش قالت لي؟ قالت لي اسكو tu vas aller avec nous à la plage، يعني واش بغيتي تمشي معنا للبحر، او tu vas aller jouer avec tes amis، ولا تمشي تلعب مع الاصدقاء ديالك، تمشي تلعب مع الاصدقاء ديالك. مزيان. اش قال لي؟ ها هو يعني الزرق اش قال لي؟ سيلونس ني ان ني دو، يعني رفض ليها يعني الاقتراح ديالها. حيتاش اش قال لي؟ قال لي ودي واش بغيتي تمشي معنا لابلاج؟ ها واحد الاقتراح. قال لي ودي ني ان ني دو، يعني ماشي ما غاديش نمشي معكم لابلاج، وما غاديش نمشي معكم وما غاديش نخرج عند الاصدقاء ديالي باش انني نلعب. اذا وقالت ليها دونك سور دون ما شامبر. اذا هنا كاين واحد الخطا. شامبر يعني صحوه ار عاد مزيان. قال ليها اوكي صافي. اذا هنا باش انتهى. اذا هنا من هذا الديالوج كنشوفوا بعض لي مو كي كري اون روج، يعني مثلا اي تان كونجونكسيون اي ابراهيم دو وابراهيم، نعم وابراهيم. ثم هنا كذلك كاين مي ولكن. اذا هذا مي ولكن، ثم ميزامي مي، يعني هذا الربط كيربط بين يعني ربط لينا بين هذا الجمله مع هذه. مزيان. هنا جو فولي سورتير بور جوي افيك مي زامي مي ولكن
هنا، ولكن ربط لينا عندي واحد الوظيفه بانه ديال يعني الربط، ربط لينا بين هذه الجمله مع هذه الجمله. اذا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون هما كيربطوا مثلا دو مو او بيان جوج ديال الجمل، يعني جوج ديال الكلمات وكثر، يعني جمله وجمله كيربطوا الجمله الاولى كيربطوها بالجمله الثانيه. مزيان. ثم اش قال ليها سيلونس ني ان ني دو، يعني هنا عاوتاني ني ربط لينا بين هاد الجمله مع هذه، واخا ما قالها هو، وانما ني ان ني دو. اوكي مزيان. قالت ليه دونك هذه، يعني دونك يعني ني يعني هي النفي، ما بغاش لا هذه ولا هذه. مزيان. ثم دونك يعني نتيجه الوغ، يعني اذا خرج من الغرفه ديالي. مزيان. اذا كتفهموا دونك يعني هذه النتيجه اللي عطات ليه، يعني النتيجه ديالو هي يخرج من الغرفه ديال الاخت ديالو. مزيان. اذا دابا غادي نمشيو لواحد الجوال. اذا هنا عندنا كونجونكسيون دو كورديناسيون، يعني الادوات ديال الربط او اداه الربط. كتكون عندنا واحد الاداه ديال الربط وكاين سافالور، يعني الوظيفه ديالها. علاش هاد الاداه، الوظيفه ديال هاد الاداه في الجمله، يعني الوظيفه ديال الجمله. نشوفوا الاول مي قلنا هي لكن. مي يعني قلنا هي لكن، يعني الوظيفه ديالها اوبوزيسيون، يعني تقابل. يعني هنا تقابل. مي يعني قبيله قال الاخت ديالو بغيت نخرج، ولكن هنا تقابل، ولكن الوالده ديالي رفضت، ولا الام ديالي رفضت، يعني يفيد التقابل. الا قال لكم مثلا يعطوكم هذا كونجونكسيون دو كورديناسيون في سافالو، عطوه لكم في الجوال ديال الامتحان الجهوي، يكون هاد يعني خصكم تحفظوا هاد الادوات مع سافالو، الادوات مع سيفالو. مزيان. الوظائف ديالها، هذا الربط والوظيفه ديالها. يعني قلنا هنا اوبوزيسيون، يعني قلنا اوبوزيسيون يعني تقابل. ثم غادي نشوفوا الاولى الثانيه. اذا الثانيه هي او كلكم كتعرفوا او يعني او يعني هنا الوظيفه ديالها ولا نصفها سي شوا. اذا سي لا شوا. هنا سي لا شوا يعني الاختيار، يعني الاختيار هنا يعني يفيد الاختيار. مزيان. غادي نشوفوا 3 و 4. 3 غادي نشوفوا 3. اذا اي كتعرفوا اي يعني هو، يعني هذا اديسيون، يعني اي هو كتعرفوه هو يعني اديسيون، ضربت بين الافكار حتى هو وبسيط هو. اذا هذا راه بسيط، متقلبوش كاع على هذا. اذا الا لقيتوه في النص راه غادي تخرجوا فين كاين، حيتاش هو كاين هو لا كونجونكسيون دو كورديناسيون. هذا راه بسيط وكتعرفوه من الثالث الابتدائي. مزيان. ثم دونك هو اذا، يعني دونك اذا يعني هذا يفيد النتيجه، الكونسيكونس، النتيجه ديال الحاجه. مثلا كتقول شي حاجه ملي قال الاخت ديالو مثلا ديالو باللي ديال القبيله، قال لها ودي ما بغيتش لا هذه، يعني ماذا؟ يعني النتيجه اللي عطات الاخت، قالت ليه دونك سور دون ماشون، يعني خرج من الغرفه ديالي. مزيان. ثم كاين اللي كتعرفوا انه هو اذ، يعني كتعرفوا هو اذ الوظيفه ديالو اوبوزيسيون. يعني اش قلنا اوبوزيسيون هي التقابل، كاين يعني هي التقابل. اذا كذلك هي التقابل. اذا هنا ني ولا يعني ني ان ني دو، يعني رفض لها قبيله لانه ني ان ني دو، يعني لا الاولى ولا الثانيه. يعني هذا يعني النفي فلها
الجمله الاولى يعني الاقتراح الاول والاقتراح الثاني. يعني الوظيفه ديالها، الوظيفه ديال الني هي نيغاسيون، يعني صبر نيغاسيون يعني ان النفي. مزيان. غادي نشوفوا اخيرا يا كار. هادي هادي كاينه في لاكوز، كاينه في لا سوبوردوني دو لا كوز. مزيان. الكار يعني انها لان لان لاجل الى اخره. اذا هنا الوظيفه ديالي لا كوز يعني السبب، يعني لا كوز. اذا هذا الجدول خصو يتحفظ، هذا الجدول خصو يتحفظ، يكون في الدماغ باش مشيتو للامتحان راه ضروري ما يكون هاد لا كونجونكسيون دو كورديناسيون، ضروري ما يكون لا كورديناسيون، ضروري احييكم جميعا. اذا هنا لا تنسوا الاشتراك بالقناه ليصلك اي جديد وبارطاج الاصدقاء ديالك. اذا احييك جميعا. لا تنسوا التعليق ديالكم راه مفيد، الدعاء ديالكم والتعليق باش الا بغيتو نديرو الدروس بحال هذا الشكل نديروهم. وشكرا بدون استعمال السبوره. نحييكم جميعا.